انت أسوأ شيء صار بحياتي، أسوأ شيء. أنا تعبانة كتير، حاسة حالي ضايعة. شو ما عملت فيها ما بتنطفى النار جواتي.